نغتنموا الوحدة الوطنية حول فلسطين باش نحققوا المصالحة الوطنية داخل تونس ونتلوها الصفحة هذه نتاع الانقسام. كلامك موجه لرئيس الجمهورية بالأساس، لكن موجه كذلك للأطراف الأخرى، للمعارضة، لكل من يفكر، للمجتمع المدني، باش يسعى في نفس الاتجاه وما يقعدش زاد هو في الاحتجاز السلبي فقط.